السلام عليكم. النهاردة معادنا مع محبين الكوكيز. ناس كتيرة بتحب الكوكيز، بتحب تشتريه من برا، له طعم كده مقرمش قوي من برا وفيه طراوة شوية من جوه. أكيد المحلات ليها سر. النهاردة اكتشفنا السر بتاع الكوكيز وحبينا نحطه في الوصفة بتاعتنا بتاعت النهاردة، وهقول لكم على السر بتاع محلات البسكوتات والحلوانية اللي بيعملوه في الكوكيز، وهكتبها لكم في الصندوق. شايفين منظر جميل ازاي؟ شايفين هو بيبقى عشوائي كده مش مرتب. من السهل جدا ان احنا نعمله ونشكله في ربع ساعة يكون خلص. اسهل حاجة. يا ريتكم سامعين صوت القرمشة وضايقين الطعم من جوه. نبدأ بسم الله. هناخد نص كوباية من السكر البودر، وكمان نص كوباية من الزبدة، زبدة تكون طرية شوية عشان ما تتعبناش بس في الضرب. نضربهم شوية مع بعض، وهناخد صفار بيضة. هنستعمل الصفار بس ونشيل البياض. البياض اللي بنشيله ساعات كتير ما بنبقاش عارفين هنعمل بيه ايه. انا هقول لكم هنعمل بيه ايه ان شاء الله في وصفة تانية. هنحط شوية من الفانيليا، وهنحط معلقة واحدة كبيرة من العسل الأسود. السر هنا عندنا إن هو حطينا معلقة واحدة من العسل الأسود، وهو ده طعم الكوكيز اللي ممكن ندوقه من بره وما نبقاش عارفين فيه إيه. نضرب كويس لحد ما يختلطوا كلهم مع بعض، ونبدأ نزود الدقيق. هناخد عدد 2 كوباية من الدقيق، وربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. ننخل كله مع بعضه، ونعجن. شايفين العجينة؟ ما نزودش دقيق قوي علشان تدينا بنحس فيها بطراوة كده شوية. نزود بقى كمية من الشوكليت شيبس، يعني تقريبا ربع كوباية، ولو حابين نزود عادي مش مشكلة. وندخل الشوكولاتة أو الشوكليت شيبس في العجينة. ونبدأ نقسم. طريقة التقسيم هنا سهلة جدا لأنها عشوائية، مش لازم يكون الكوكيز كله شكل بعضه، لكن نحاول يكون المقاس قد بعضه علشان التسوية. أنا هنا استخدمت المعالق المعيارية عشان بس يبقوا كلهم نفس الوزن أو المقاس يعني. بس بنخبط عليها خبطة صغيرة وبتنزل بكل سهولة. هنحطها على ورقة زبدة بإيدي بس كده، يعني إيه، أبططها حاجة بسيطة قوي. وندخلها الفرن على 170 درجة. هتاخد 10-12 دقيقة بالكتير قوي، وهيطلع معانا أحلى كوكيز بالشوكليت شيبس. عايزة أقول لكم إن الطعم جميل جدا جدا جدا، مقرمش قوي من بره وطري، وطعم الشوكولاتة فيه سايحة وجميلة من جوه. طعم العسل عطيني طعم كده جميل قوي، عطي لون حلو قوي. الريحة طبعا مالية الدنيا، مع كوباية شاي بقى، مع فنجان قهوة، حاجة تجنن. شايفين المنظر؟ اتفضلوا بقى، يلا بسكوتة وكوباية شاي. يا ريت فيديو النهاردة يكون عجبكم. ما تنسونيش الاشتراك في القناة ولايك وشير، وأتمنى اللي يجرب يقولي، وجربوا معلقة العسل ومش هتندموا. والسلام عليكم.